اللهم إني ظلمت نفسي اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك مغفرة من عندك من عندك من عندك مغفرة من عندك مغفرة من عندك وارحمني وارحمني إنك إنك أنت الغفور الرحيم أنت الغفور الرحيم اللهم إني ظلمت نفسي اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي إلا أنت فاغفر لي إلا أنت فاغفر لي إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك مغفرة من عندك من عندك م- من عندك مغفرة من عندك مغفرة من من عندك شاباش من عند مغفرة من عندك مغفرة من عندك مغفرة من عندك यहाँ गुन्ना नहीं करेंगे मिन مغفرة من عندك مغفرة من عندك من عندك من عندك وارحمني وارحمني إنك إنك أنت الغفور الرحيم أنت الغفور الرحيم غفور رحيم غفور رحيم अब आप सुनाए اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم إنك أنت الغفور الرحيم إنك أنت الغفور الرحيم